الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم البنات جبت لكم واحد ال restaurant تتحمق، restaurant مغربيه، داكشي تقليدي 100%. الاسم ديالها البنات مقام، كتواجد في منطقة الحبوس. هانتوما كنعطيكم النعت، تعطيكم ناجيه هي كتنعت لكم. كاينه جهة المحكمة والجامع، restaurant تقليدي سميتو مقام. انا اول مرة البنات كنعرفها واول مرة كنجي ليها، رغم انني بنت المنطقة وبنت الحبوس وبنت الدار البيضاء يعني، ومع ذلك اول مرة كنشوفها. شوفوا البنات داكشي كلشي تقليدي، كلشي مغربي، لا من الزليج لا من الفراش لا من، شوفوا حتى من المرايات. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، داكشي تيحمق. حتى من الاواني ديالها كلها تقليدية، من الطواجن منقوشين، حتى من الارضية شوفوا كيفاش منقوشه، شوفوا الشريجمات كيفاش دايرين، شوفوا العودة البنات، شوفوا الطليمطات. هنا البنات فيها deux étages، فيها ال rez-de-chaussée وفيها حتى الفوقي. هانتوما شوفوا البنات، والله داكشي تيحمق. شوفوا على الخضوره كي دايرة، كلشي خضر ملي كطلوا من الفوق من la terrasse، يا سلام. كنشجعكم البنات تجيو ليها وذوقوا الاكل ديالهم، راه طيب زوين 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 بزاف، من دجاج محمر، من اللحم بالبرقوق والشلايض، كلشي مغربي البنات، كلشي مغربي 100%. وخصوصا الا جاو عندكم الضيافة البنات وجاو عندكم من الخارج، ما نقولش لكم البنات داكشي تيحمق. شوفوا طاطاكم نجيه كتوريكم قنت بقنت، بلاصة بلاصة، كتكون عامرة البنات. هانتوما شوفوا معايا حتى من les serveurs البنات لابسين داكشي تقليدي. وهذا البراد داتاي ليكم ولحبابكم، ومرحبا بكم في المطعم ديال مقام.